السلام عليكم اخوان اخوات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ فيديو جديد على القناه. فيديو هاد النهاريات partage ديال les produits. خديت شي produit ات، المهم غادي ن partager هم معكم، ماسكات كذلك، ونعطيكم الراي ديالي فيه. ومرحبا بكم يعني في القناه، وما تنساوش التعاليق، ويعني الا عندكم نتوما شي افكار مرحبا بها بقلب بصدر رحب كيقولوا. غنبدا لكم بهذا الماسك هذا ديال لوكلي ديال Lidl، c'est la marque Cien anti-âge. المهم هادو زويونين، بغيت انا واخده منهم، ولكن دابا جابوا forme جديدة كيتباعوا بجوج جوج، يعني deux utilisations. هادو جوج مرات تستعملي هذا، وهذا جوج المرات تستعملي هذا. كيطيح عليك الماسك، يعني أربعة الماسكات ولا خمسة الماسكات غادي يطيحوا عليك ما كاملاش أورو. الصراحة كيعاودوا عليه زوين، وفايتة انا استعملته شحال هذا، وليت يعني وليت كندير ماسكات اخرين. دابا شفتهم عاوتاني داروا forme جديده، قلت نجرب شنو كاين. المهم هذا كيجي بحال واحد الجيل كديريه على الوجه ديالك، كتحيدي ال contour des yeux ما كتديريهش، وكتخليه ينشف مزيان حتى كينشف وكيتحيد بحال شكل تاع البلاستيك، بحال واحد القشيره كتقشر، وكتصاوبيه. فيه l'huile de jojoba وفيه ال beurre de karité اللي فيه هو anti-âge. voilà، كتستعملي جوج المرات، deux utilisations، و ما كديريش للدراري الصغار. فيه 8 مليلتر. خديت عاوتاني هذا تحت العينين، كيقول لك golden glow، بالنسبة اللي كي réduit les poches، patch gel contour des yeux golden glow. كتستعمليه تحت العينين، كيحيد les poches اللي عنده داك الانتفاخات، éclat، كي réduit la fatigue، وكيعطيك de l'éclat، وفيه شي حاجة anti-rides tout type de peau، يعني ديريه لجميع les peaux، الدهنية، الجافة، لأي حاجة. خديت منو جوج، كيدير شي اورو الواحد، اورو الواحد. انا دابا هذا غادي تستعمليه على الاقل جوج مرات، نستعملو مرة ونولي نديرو في الثلاجة ونولي نعاود نستعملو مرة اخرى. بالنسبة للرجيلات، هما العناية بالرجلين، خديت هادو. يعني من بعد ما غادي ديري bain de pieds، تغسلي رجليك مزيان، تحكيهم، تحيدي القشرة la peau morte، وتحكيهم مزيان وتنقيهم، كناخذ انا هادو كنديرهم من بعد، كيعطيوك واحد l'effet زوين ترطيب. حتى هادو ممكن تستعمليهم جوج المرات، يعني ماشي مشكل، كيبقى فيهم les produits مده طويله. ممكن تستعمليهم هاد المرة وديريها في الثلاجة اولا تخليها غير في بلاصة ما تكونش سخونة بزاف، ومن بعد تولي تعاوديهم مرة ثانيه. ما الصراحة كنستعملهم انا جوج مرات. كيدير شي اورو هكذاك حتى هو، ما كاملاش اورو ونص. خديت هذا Evoluderm anti-âge و collagène tout type de peau، كي lisser la peau، raffermer la peau en comment marque française Evoluderm. صراحة زويون حتى هو. انا كنستعمل كاع هادو الماسكات، كنستعملهم على الاقل جوج المرات، يعني كنديرهم في الثلاجة ونديرهم على وجهي، ومن بعد نولي نحيدهم ونماسي وجهي مزيان ونخليهم في الثلاجة، ومن بعد السيمانة اللي موراها كنولي كنعاودهم حتى sans problème. صراحة هادو خديت هادو، فايته partagé تهم معكم شحال هادي. المهم كان عندي هاد الشكل هذا وزدت هاد الشكل هذا. دابا باش غادي نمشي vacances غندير شي حاجة تكون عمليه. خديت هاد اللون هذا، صراحة ما لقيتش ما شي لون اخر، وهذا attiré ني بزاف بزاف بزاف، ولكن شي شوية pointu. المهم غادي نجرب نديرهم، ما عارفاش، المهم ربما نقص منهم لانهم طوالين كيبان ليا، ما عرفتش واش ندير هادو. هاد الاحمر هذا عجبني الصراحه، انا كتعرفوني عزيز عليا الاحمر. وهادو عندهم واحد les patchs، هذوك les patchs كتلصقهم وعاد كتلصق عليهم الضفار. المهم ما عارفاش، هذا خديتهم بشي اورو من جيفي، وهذه خديتهم، وهذا خديتهم من نورما، من نورما 4 اورو. هادو قاصحين شويش، هادو غادي يصبروا. هادو فاش قلبتهم شويش يعني دغيا يتهرسوا. خديت منهم، خديت لهم عاوتاني حتى هذه اللصقه، ربما ديك اللصقه ديالهم تكون ماشي تما، زدت لصقه اخرى باش نكون sûre بانهم غيلصقوا ليا. المهم خديت هاد ال pack هذا لان عندي la caméra ديالي وغادي خديت، المهم كاميرا خديتها، راكم بارطاجيتها معكم في المشتريات. وهذه خديت هذه باش غادي نولي ندير فيها هذه الكاميرا ديالي وميكرو وداكشي كامل، باش تجي القضية زوينة في هذا، زوينه، ما تبقاش وحله فيها. المهم فيها هاد الشكل وفيها هاد الشكل وفيها شي تخربيقات اخرين. المهم مازال ما عرفتش كيفاش غادي تستعمل. غتجي هكا وغادي تقسم هكذا على ما اظن. فيها غادي ندير الكاميرا، ان شاء الله تكون protégée الكاميرا ديالي بالنسبة للسفر، تكون protégée وفيها هكا ديك l'éponge باش تكون القضية ما توقع لها والو. هذه الاخرى نتاعي، la caméra نتاعي. خديت هادو من هادو خديتهم من ال supermarché، هادو 5 الاورو ولا 6 الاورو، لحقاش كنستعملهم بزاف، حيت هما مزيانين ودغيا كيتهرسوا، دغيا كيتقطعوا. المهم هادشي. خديت عاوتاني هادو ليا ولا البنات اختي، هانتوما هادو مزيونين، فيهم هاد اللوينات. voilà، خديت هذا ديال الكولاجين، كيعاودوا عليه مزيان، غادي نجربو معاكم، تاع اكسيون. وهذا ها هو، صراحة مزيون، كيعاودوا عليه، عمرني ما استعملته ولكن خديته باش نجربو. هذا خديت هذا من la pharmacie، هذا فايت بارطاجياه معاكم بزاف د المرات، كي renforcer هادو les ongles، كيساعد على المهم باش ما كيتهرسوش وما كيبقاوش مشققين او لا شي حاجه. هذا خديته من بعد فاش غادي نرجع باش ندير les cures ديالي، من بعد من داك التلصوم وغادي نسالي متلصق، لا ديك الكولا كتخرج شوية على الظفار. كان خديت هذه باش غادي نولي نستعملها من بعد باش نغدي الضفيرات ديالي. خديت هذا تاع لوريال ديال contour des yeux، دايرينو المهم في بواطه. استعملتو شي شويش، جربتو ديك النهاريات، صراحة مزيون. هانتوما صغيرتيت ولكن كيدير 15 الاورو، 15 فاصلة شي حاجة، هذا مشين les rides، كيصاوب les rides، les poches، les هادوك les poches tombantes، هادو دوك اللي عندهم ديك هنايا منفوخين، كيحيد داك النفخ نتاع فوق العينين. هانتوما، وريحتو كتحمق كتحمق، ريحتو عجباتني، ريحه زوينه. وخديت ديالو السيروم نتاعو هو هذا، خديت هاد الشكل هذا حتى هو anti-rides. هذا خديت هاد الشكل هذا، هذا كيدير 14 فاصلة شي حاجة. حتى هو في كيشد، يعني كي يفيرموتي لا هادي كي، المهم la peau ديالك كتكون زوينة و les rides كينقصو وكتكون فيه l'éclat. هذا خديتو للوالده، هذا خديتو للوالده ديالي. شوية شوية، شنو هذا؟ Gold Age peau. المهم كيحيد داك ال relâchement تاع la peau، كيحيد داك ال relâchement تاع la peau. تا هو لوريال، شي حاجة زوينة الصراحه، âge plus 60. المهم بالنسبة للوالده راه حتى هي voilà. المهم ديال الزيت، كيقولك l'huile rose، sérum l'huile rose. خديتو هذا بشي 14 ولا 15 الاورو. صراحة هذا زوين، شي حاجة غزاله. هادو عجبوني بزاف بزاف بزاف. هذا عجبني هاد السيروم، مازال غادي ناخدو الكريم ديالو. نتوما كيفاش كيجي ال pack ديالو، كيجي مزيون وفيه واحد الريحة يا سلام. هانتوما الشكل ديالو كيفاش كيجي وزعما مزيون. وهانتوما راه فيه، pardon، فيه ديال تحت العين، السيروم اللي خديت تحت العينين، وعنده ال crème de jour et nuit. voilà، انا خديت غير هادو، جربهم بعدا وعاد ديك الساعة نولي نشوف شنو ناخذ من بعد. صراحة عجبني، شفتو كي جاي زوين الشكل ديالو، حليلو حليلو. من بعد هادو انا كنستعملهم، كنخويهم، ملي كيتخواو كندير فيهم الزيت، كيجيوني ساهلين في هاد la pipette ديالهم، كتجيني ساهله باش ندير تشقيقه للشعر ديالي. Voilà، هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، نتمنى ان يعجبكم. نسيت هادي CSS crème 24، هادي زوينه، نوريكم كتجي دايرة بحال هكا، كتجي خضرة هانتوما، correcteur بحال دابا اللي عنده les imperfections باش كدرق، هانتوما كديري هكا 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 كتولي fond de teint وكتجي زوينه. ما كتجيش جات. المهم جربت في ال magasin حيت كيعطيوك le testeur باش تجرب، les testeurs باش تجرب، وجربت جاتني هذه ما كتجي بحال les crémeux من بعد وما كديرلكش ديك بحال الجير بحال هكا. هذه كتجي زوينة وفيها ريحه غزاله الصراحه. هانتوما كيفاش كتجي زوينة صراحه، ما كتجيش دايرة شي حاجه. انا ما كيعجبنيش ندير ال fond de teint وتجي راكي دايرة ال fond de teint ولا ديري شي كيلو ديال ال fond de teint. كندير غير واحد شويش ديال ال fond de teint صافي، هذاك هو اللي كنستعمل. وشنو الاحسن حاجة اللي خص الواحد يدير؟ هو يعتني بالبشره ديالو ويشرب الماء بطبيعة الحال، يدير ماساج بالليل ديال في الليل، بالليل بالخصوص تاخذ مثلا غير بالليل. انا كندير غير بالليل لان كيكون عندك الوقت، كديري الزيت دير شي حاجه، زيت اللوز، زيت ارغان، شي زيت المهم اللي كتعجبك نتيا، وكديري الماساج ديالك ديال anti-rides، ومنها كتحفزي الدورة الدموية للوجه ديالك، وكذلك كتماسي هنايا. شي نهار ندير معكم هذا فيديو نتاع الماساج ديال الوجه او لا اليدين او لا هكا. المهم واحد خصو يعتني بالنفس ديالو، ياخد واحد الوقيت راسو، وهادشي اللي كاين. نتمنى ان الفيديو ديالي يعجبكم وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، ونتلاقاو في فيديو قادم. تحياتي لكم.